بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرجو من الله أن تكون بخير وعافية. الغراب الطماع. قصة عن الطمع. الطمع ضر ما نفع، ومنذ ذلك اليوم كان الطائران يشاهدان معا دائما كل صباح، يطيران محرمين للبحث عن الطعام. كانت الحمامة تأكل بذور النباتات، وكان الغراب يتظاهر بأنه يأكل نوع ذاته، لكنه بين الحين والحين كان يلتهم الديدان والحشرات دون علم صديقته. ثم إنه يطير عائدا إلى الحمامة ويقول: متى تنهين وجبتك؟ دعينا نعود إلى البيت قبل أن يتأخر الوقت. وهذا ما فعلاه. ذات يوم حط غراب على الشجرة المجاورة للمطبخ، ومن خلال نافذة المفتوحة شاهد سمكا ولحما مرصوفا إلى جنبه. قال مفكرا: يا له من طعام شهي، كيف لي أن أحصل على البعض منه مقابل العالم كله؟ كانت هذه الأفكار تتسابق في رأس الغراب عندما وقعت عيناه على الحمامة في عشها. وبسرعة اهتدى الغراب الماكر إلى خطة، وبينما كانت الحمامة تهم أن تطير للبحث عن الطعام حوم فوقها. قالت الحمامة: ماذا تريد أيها الغراب؟ نحن لا نتغذى على الطعام ذاته. فأجابها الغراب الماكر: ولكني أحبك، دعينا نكون صديقين ولنأكل معا. صدقت الحمامة الغراب وقبلت عرض صداقته الزائفة. تعودت حمامة أن تحط كل يوم فوق سطح بيت رجل غني. راقبها مالك البيت فترة قصيرة، ثم أمر طباخه أن يعلق سلة على شجرة مجاورة للمطبخ لتكون عشا للحمامة. سرت الحمامة بحصولها على عش جميل كهذا، فكانت تغادره كل صباح للبحث عن الطعام، ثم تعود إليه في المساء. عاشت الحمامة في هذا العش بسعادة وهناء سنين عديدة. في صباح يوم أحضر إلى مطبخ بيت الغني بعض السمك الطازج واللحم، وما إن رأى الغراب ذلك حتى شعر بلهفة إلى أكله، لذلك تظاهر بالمرض وبكي ممددا في عشه. عندما نادته الحمامة كي يخرجا ويبحثا عن الطعام كالعادة، أجاب بصوت واهٍ: إني أعاني من عسر الهضم، وأشعر أنني لست على ما يرام اليوم. أخشى أنك ستذهبين وحدك. علمت الحمامة هذه المرة أن لدى الغراب خطة دنيئة، لأنها لم تسمع أبدا بأن الغربان تصاب بعسر الهضم. وبلطف حذرت صديقها قائلة: إن طعام البشر ليس طعامك، لذا يجب ألا تفكر بأخذه. دعنا نذهب لنبحث عن طعام لنا. ستقع في ورطة إن أنت لم تسمع نصيحتي. لا تكن طماعا. اعتقد الطباخ أن الحمامة والغراب كانا صديقين فعلا، لأنه كان يرى
لأنه كان يرى الغراب دائما برفقة الحمامة، لذا أحضر سلة أخرى كي يتخذها الغراب عشا له. فقال الغراب للحمامة مسرورا: أمر رائع أن تسنح لي الفرصة لأسكن بالقرب منك، من الآن فصاعدا سأهتم بك. شكرت الحمامة الغراب دون أن تدرك أن في رأسه خطة رهيبة. عندما عادت الحمامة إلى الشجرة رأت الغراب المنتوف الريش يبكي من الألم، فأدركت للتو ما قد حصل، فقال: لقد حذرتك ولكنك لم تصغي إلي، قادك طمعك فتبعته، وعليك الآن أن تواجه قدرك سيء. ثم إن الحمامة طارت بعيدا للبحث عن مكان جديد تعيش فيه. لم يكن بوسع الغراب أن يطير دون ريش، فبكي في عشه يتضور جوعا. ولكن في تلك اللحظة عاد الطباخ فأمسك باللص الطائر وساح: أنت أيها الغراب الكدر، منحتك عشا ولكن انظر ماذا فعلت، لقد نويت البقاء هنا كي تسرق بعض الطعام، أليس كذلك؟ كان الطباخ غاضبا جدا حتى أنه نتف ريش الغراب كله ورش على جلده الملح والفلفل، ثم رماه داخل عشه. لكن الغراب ظل مصمما على رأيه وبكي في العش، لذا طارت الحمامة وحدها. عندما ابتعدت قال الغراب لنفسه: حمامة سخيفة، هناك الكثير من الطعام اللذيذ في المطبخ، فلم علي الذهاب للبحث عن طعام في مكان آخر. عندما غادر الطباخ المطبخ تسلل الغراب إلى داخله وأكل اللحم الموجود في الصحن كله. أحس الغراب بالشبع، ولكن هذا الطماع حاول أن يحمل سمكة كبيرة ليعود بها إلى عشه.